ولله الحمد والمنة. كما تشاهدون انطلقت الخطة من هذه اللحظات تنفيذا، وغدا بإذن الله طلائع أوائل المتدفقين إلى بيت الله الحرام. وهذه الخطة ولله الحمد والمنة اشتملت على كثير مما وردت به التوجيهات الكريمة. وردت ولله الحمد والمنة استخدام كامل الطاقة الاستيعابية للمسجد الحرام، مما استلزم ولله الحمد إزالة جميع الملصقات التي ترونها الآن في الصحن الطواف وفي أروقة المسجد الحرام. سيتم إزالة ملصقات التباعد المكاني. أيضا بإذن الله تعالى تم إزالة السواتر على الكعبة المشرفة، وستكون بهوية جديدة ترونها وصولا إن شاء الله إلى الإجراءات بعد العودة الكاملة بإذن الله تعالى. الخطة استعدت بجميع وكالاتها وبجميع إداراتها في المسجد الحرام على تنفيذ استقبال ضيوف الرحمن بكامل الطاقة، مما يستلزم منا جميعا بذل أقصى غاية الجودة في الخدمات المقدمة لضيوف الرحمن، مما يحقق تطلعات القيادة الرشيدة.